يا أهلا بقى في قناة أقوى أفلام. فيلمنا النهاردة بيبدأ في سنة 1982 في عالم بيعيش فيه البشر والشخصيات الكرتونية في نفس الوقت، يعني عادي مع بعض. وبنشوف السنجاب ديل واللي بيكون نازل من الباص، وده أول يوم ليه في المدرسة. ولما بيدخل الفصل بيصبح على عيال ولكن محدش بيرد عليه، وبيقول إيه الإحراج ده، وبيقوم مدخل القلم في عينه علشان يضحكه. صدق انت عارف، ولكن العيال بيخافوا منه ومحدش بيصاحبه خالص. وقت الاكل بيكون قاعد بياكل لوحده بعد الحركه التعبانه اللي هو عملها دي، وبيجيله سنجاب تاني اسمه شيب، وبيحاول يواسيه ويعرفه ان الحركه اللي هو عملها بالقلم دي يعني حركه جامده، وان هم بس مجرد ناس جهله ما بيفهموش في الفن. ولكن ديل بيقول له يا عم سيبني في حالي يا عم، يا ريتني ما عملت كده والله. ولكن شيب بيقول له عادي على فكره، يعني وقت الفزلكه بقى اكبر مخاطره ممكن تعملها هو ان انت ما تخاطرش اصلا. يلا يلا قوم كده اغسل وشك وخد لك دش ساقع وانزل 10 ضغط وفكك من العبط. لما بيتكلموا مع بعض شويه بيحسوا ان دماغهم التلفينه دي يعني ايه قريبه من بعض، فبيبقوا صحاب وبيعيشوا طفولتهم كلها مع بعض. وبعدها بيبداوا يعملوا مسرحيات والناس بتحبهم، وبيكتشفوا ان هم موهوبين جدا في الكوميديا بالذات، وده اللي بيخليهم ياخدوا بعضهم ويروحوا هوليوود في كاليفورنيا، وبيفضلوا يعملوا هناك اعلانات، ولكنهم مش بيمثلوا، يعني بيعملوا اعلانات صغيره، ومره في الثانيه في الثالثه بتجيلهم مكالمه وبيعرفوا فيها ان هم هيتعمل لهم عمل فني خاص بيهم هم لوحدهم. بقول لك لو رنيت على الرقم ده تاني انا هجيبك واحد على خبر، وهيكون اسمه كتيبة النجدة. والشخصيات اللي هيكونوا موجودين معاهم هو شكل، موهوب، وزنان. وفكرة المسلسل باختصار ان هم محققين وبيحللوا الجرائم اللي في المدينة بس كده، ودي بقى بتكون الانطلاقة بتاعتهم، وبيتشهروا هما الاتنين وبيعملوا مواسم كتير جدا منه. ومع الكلام ده كله بندرك ان شخصية ديل هي شخصية مرحة وبتهزر كتير، عبيط يعني. وشيب بيكون على النقيض، أو يعني مش على النقيض أوي، هو ايه نص واحدة سن، بيكون حد عاقل شوية وبيفكر بمنطق، معقد يعني. وده اللي بيخلي ديل هو السنيد في الكوميديا، او الشخص التاني اللي بيتعمل عليه الافيهات وبيطلع مسرح. وده بيكون في الحالتين، يعني في التمثيل وفي الحقيقه. ومع الوقت ديل بيبدا يحس وبيبقى متضايق جدا ولكنه مش بيقول. وبعدها ديل بيقول لشيب انه مضى مع مسلسل تاني ولكنه هيكون فيه لوحده. وشيب فعلا بيتضايق جدا، بيقول له انت لا ابنكم شكاري الغدارين، بقول لك ايه، احنا نلغي مسلسل كتيبة النجدة ده ونفضها بقى. بس ديل بيقول له لا انت كده كده المفضل عنده، فمش واقفه عليا. وديل فعلا بيرد على مدير اعماله وبياكد له انه هيعمل المسلسل الجديد. وشيب بيمشي من المكان وبيكون متضايق جدا من ديل. وبعدها المسلسل الجديد بتاعه بيفشل من اول حلقه، او كمان مسلسل كتيبة النجدة بيتوقف عرضه لان ديل ناقص من المسلسل، وحرفيا عيل ناقص. وبتعدي السنين وبنشوف ديل وهو لسه موجود في نفس مجال التمثيل، ولكن بيكون مفيش حد عارف. ودلوقتي بيطلع لايفات على تيك توك ويفكر الناس بنفسه، ويعرفهم ان هو البطل اللي كان موجود في مسلسل كتيبة النجدة، وانه كمان هيعمل اجزاء جديده من المسلسل. وبيكون الكلام ده يعني ايه كلام في الهوا، لان مفيش اي حد من صناع العمل قال له حاجه. وبيكون شكله اتغير جدا لان هو عمل عمليه تجميل وتحول ل 3 دي. وبيتكلم مع سونيك اللي هو فرع سوق الجمعه ده، وبيقول لديل ان هو عايز يرجع يتعرف تاني زي الاول. فديل بيقول له طبعا ايه كمان. فسونيك بيقول له انا عايز الناس تحبني لشخصيتي مش لشكلي، الناس دي سطحيه قوي يا صاحبي. فديل بيقول له ايه كمان يعني، اتمنى ما انت قاعد مع المصباح السحري. بيقول له انا بكلمك بجد والله، بتوع الميمز دول ما رحمونيش، يعني الوقت اللي نزل فيه الاعلان فضلوا يقول لك ان هم خايفين مني ومن شكلي، واللي يقول لك ان هم اشتروني من سوق الجمعه، واللي يقول لك ان اسناني شكلها وحش. بس اقول لك ايه، الكلام ده كله هيتغير. فديل بيقول له ازاي يعني. فبيرد عليه وبيقول له خلاص انا جالي دور جديد وهكون شغال فيه مع ضباط الاف بي اي، وهيكون اسمي في المسلسل سونيك القبيح. وتايجرا بتقول لديل ان هو لو كان معاه شيب دلوقتي كان زمان بقى في ناس كتير متابعينه اكتر من كده. فبيقول لها فعلا والله انا بقالي كتير ما كلمتوش، انا ممكن اكلمه قريب. وبنروح لشيب اللي بيكون ساب التمثيل وبقى موظف عادي جدا، وبيكون شغال في التأمينات وبيكون شاطر جدا في شغله، وكل الناس اللي في الشغل بتحبه، ولكنه بيكون مش عايز يكون صداقات مع اي حد. وبيعرضوا عليه ان هو يخرج معاهم يعني ده على طول، ولكنه دايما بيتهرب منهم. وبياخد لقب موظف الشهر، وده تقريبا بياخده كل شهر، وده بسبب ان هو شاطر جدا. عامه الواد ده عصفور. ولما بيروح بيته بنلاقي ان حياته روتينيه ومنظمه جدا جدا جدا، يعني بشكل اوفر. ولما بيبص على التليفون الارضي بيلاقي ان في رساله مسجله جايه له، وبيلاقي شكل صاحبه اللي كان معاه في مسلسل كتيبة النجدة بيستنجد بيه، بس المره دي بجد يعني. وبيعرفه ان هو في مشكله كبيره جدا ومحتاج مساعدته في اقرب وقت. ولما شيب بيروح له البيت بيعرفه ان هو عليه فلوس كتير لعصابه الوادي، وده بسبب ان هو اخد منهم جبنه وما دفعش حقها. شيب بيقول له الله يخرب بقى هتتخطف عشان حته جبنه. بعدين ما لقيتش غير اللي اتكلموا، يعني ما تفتكرنيش غير في المشاكل انت. فشكل بيقول له انت هتقول فيها انا فعلا لو ما دفعتش الفلوس دي هيخطفوني ويخلوني اعمل افلام مسروقه ومتقلده من افلامنا القديمه. فشيب بيقول له اساعدك يعني ساعدك وامر الله حاضر. الصاحب ليه عند صاحبه، يقول لك انا ليه عنده ايه. شير لايك سبسكرايب اشترك في القناه، عايزين نوصل 100,000 يا جدعان، يعني عايزك تشعبوا لي الدنيا كده. ومره واحده ديل بيدخل عليهم وبيتفاجئ ان شيب موجود. وبنعرف هنا برضو ان شكل كلم ديل علشان يساعده وبيسلم على شيب، وبيكون بيعامله ببرود ومش طايقه وكارف له على الاخر. وديل بيحاول يتاسف لشيب وبيقول له ان هو اسف انه كان السبب في وقف مسلسل كتيبة النجدة، ولكن الحمد
الحمد لله يعني انت لسه تمتلك الحكمه. اوه الحكمة لديه الحكمة. فشيب بيقول له يا عم عادي كده كده ما بقاش مهم بالنسبه لي اي حاجه من دي، يا عم انا مبسوط في حياتي دلوقتي كموظف. وديل بيحاول يلمح له ان والله في بيدجات كتير على الفيسبوك بيقولوا انهم نفسهم جدا ان مسلسل كتيبة النجدة يرجع تاني، ولكن شيب بيرد عليه وبيكون فاهم قصده، بيقول له بقول لك ايه انا مش مهتم اصلا بموضوع التمثيل دلوقتي، وبيسيبهم وبيمشي. وبيقول له شكل لو محتاج اي مساعده ما تكلمنيش خالص، فلوس ايه وزفت ايه اللي عايزني اسددها لك وانا لا اكل. وبعدها شيب بيروح على بيته وبيكون زعلان جدا على اللي حصل له هو وديل، وانهم ما بقوش صحاب زي زمان يعني وبتاع. وبعدها بتجيله مكالمه بيقول يا دي النيله مش هنخلص بقى من ديل، ولكنه بيعرفه انه شكله كده والله اعلم اتخطف، والبوليس موجود دلوقتي في بيته وعايز يحقق معانا لان احنا اعتبر اخر 2 شفناه. فشيب بيقول له طب ماشي سلام. المهم ان شيب بيوصل للمكان وديل بيكون واقف مستنيه، ولما بيجي الشرطي بيعرفهم ان لو فعلا عصابه الوادي هي اللي خطفته فهم مش هيعرفوا يوصلوا لهم. بيعرفهم ان هم بقالهم فتره كبيره بيحاولوا يوصلوا لهم، ولكن زعيم العصابه سويت بيت دايما بيكون سابقهم بخطوه. وبتجيلهم شرطيه تانية واللي بيكون اسمها ايلي بتعرفهم انها بتحبهم جدا وانها كانت بتتابعهم وهي صغيره، وانها بقت شرطيه لانها كانت متعلقه بالمسلسل بتاعهم زمان. وبتعرفهم ان سويت بيت بيدير كل عملياته من بيت اسمه بيت الاستغلال، ولكن عمرهم ما هيعرفوا يوصلوا له، ولو عرفوا مكان البيت ده يبقى هيعرفوا مكان القائد ومكان شكل صاحبهم. وديل بيتحمس جدا وبيحاول يقنع شيب انه يدور معاه على البيت، وشيب ما بيكونش مقتنع في الاول، ولكن على مين؟ ديل بيفضل يزن على دماغه لحد ما بيوافق، وبيتفقوا انهم يروحوا للبقال اللي شكل اشترى من عنده الجبن. وفعلا لما بيروحوا له هناك بيحسوا ان المكان مش تمام، واول ما بيقابلوا البياع اللي جوه بيحاولوا ياخدوا منه اي معلومه ويتدحلبوا معاه في الكلام كده، ولكنه بيرفض وبيشك فيهم، بيقول لهم انتوا حكومه صح، ولكنهم بياخدوه في الكلام. وديل بيعرفوا انهم ممثلين، والبياع وقتها بيقول لهم عز الطلب يا عم انت بتقول ايه؟ ده المدير بتاعي سويت بيت بيحب الممثلين جدا وبيربطهم وبيوديهم لمكان حلو كده، انت كده كده رايحين هناك وهتشوفوا المكان. وبيقابلوا واحد نظره على قد بره يعني هو على قد خالص لا عينه بصراحه يعني. المهم بياخدهم لمكتب سويت بيت، والآن مع المفاجأة الكبرى بنكتشف ان سويت بيت ده بيطلع هو بيتر بان، كأنه مختلف شويه، اعزب اصلع اتخن ولكنهم بياخدوا بالهم ان بيتر لابس سمارت ووتش في ايده فيها عدد الخطوات اللي بيمشيها كل يوم، وبيحكي لهم قصته وبيعرفهم انه بعد فيلم بيتر بان انا اتشهرت ان انا طفل مش بيكبر بقى في الفيلم يعني، ولكن بعد ما كبر وطلع له شنب ورعرع كده شركه الانتاج تخلت عنه، قالوا له اتفضل اطلع بره انطر قبل كاش. وده اللي بيخلي بيتر بان يزعل جدا لانه باختصار بقى فقير، ولكن ما وصلش لمرحله انه يفتح لايفات على تيك توك، لسه في الطريق. وبيبدا يعمل افلام مسروقه بكاركترز مسروقين من افلام تانية، طبعا بيكونوا ممسوخين وشكلهم وحش علشان ينتقم ويكون هو المتحكم مين يمشي ومين يكمل معاه. شيب بيقول له انا مالي بالقصه دي كلها، انا عايز شكل صاحبي علشان نمشي، ولو الموضوع في الفلوس اللي عليه وهي اللي هتطلعه يعني خلاص هنضطر ان احنا نلم الموضوع مع بعض وندفعها له، ولا ايه يا نجم؟ فبيتر بيقول لهم لا مفيش الكلام ده والله، لا بفلوس ولا ببلاش يعني اللي بيدخل معاه ما بيطلعش. وبيكون عايز يخطفهم هم كمان، ولكنهم بيقدروا في اخر لحظه يهربوا منه في قعده الحمام لحد ما بيطلعوا منها على خير. وديل بيقول لشيب ان هم ممكن يتتبعوا بيتر ويعرفوا مكان بيت الاستغلال ده عن طريق عداد الخطوات اللي في السمارت ووتش بتاعته. وبعدها بيروحوا لإيلي وبيحكوا لها عن كل اللي شافوه، وهناك بيرسوا على خطتهم وانهم هيسرقوا الساعه بتاعت بيتر بان علشان يعرفوا بقى يا عم الكلام اللي انا قلته من شويه، وقتها يعرفوا مكان بيت الاستغلال وكده. المهم بعدها ديل بياخدهم للاوضه بتاعته وبيكون موجود فيها كل حاجه تخص المسلسل اللي بتاع كتيبة النجدة، ولكن شيب بيلاقي خريطه كبيره محطوطه على الحيطه وموجود عليها دبابيس، فبيعرفوا ديل ان الاماكن اللي فيها دبابيس دي هي الاماكن اللي انتشر فيها مسلسل كتيبة النجدة. فشيب بيسال إيلي وقتها وبيقول لها انت من انهي بلد، وبتعرفوا انها من البانيا، وشيب بيرد عليه وبيقول لها على الخريطه ان البانيا ما كانش بيتعرض فيها المسلسل اصلا، فبتقول له ان جدتها كانت بتسجل الحلقات وبتبعتها لها زمان. فديل بيقول لها طب انت بتحبي انه حلقه من المسلسل؟ تقول له مش عارفه والله بس انا بحب المسلسل كده بحبهم كلهم. بيقول لها تمام. وبيبداوا يحطوا خطه علشان يدخلوا البيت بتاع بيتر وياخدوا منه الساعه السمارت ووتش بتاعته، والخطه بتكون كالتالي، وانهم هيعملوا نفسهم سباكين ويدخلوا فعلا لاوضه بيتر، وبيتر بيسيب الساعه بتاعته جوه الدولاب وبيروح ديل وشيب علشان ياخدوها، وبيقف قصادهم تعبان ولكنه بيكون عارفهم، وبنلاقي ان التعبان ده اصلا بروديوسر وبيشغل لهم بيت وبيحلف عليهم يغنوا الاغاني الشهيره بتاعته. فديل بيحاول يغنيها له علشان يلهيه، وفي نفس الوقت شيب بيحاول يفتح الدولاب، ولكن التعبان بيجيله بيساله انت بتعمل ايه هنا؟ فبيبدلوا الادوار بسرعه وشيب هو اللي بيبدا يغني له، وديل هو اللي بيروح يجيب الساعه وبيطلعوا منها على خير. وبيروحوا لإيلي واللي بتكون مستنياهم بره بالعربيه، وبيبداوا يحكوا لها عن كل اللي شافوه في البيت بتاع بيتر. ولما بيوصلوا الساعه بجهاز التعقب بيبداوا يدوروا على مكان بيت الاستغلال، وبعدها بيلاقوه فعلا وبيفرحوا جدا انهم لقوا المكان. وبيظهر على شيب وديل ان المهمه دي
يعني ايه بدأت تحسن الاوضاع بينهم شويه. وبعدها بيروحوا للمكان وبيكون موجود معاهم الشرطي اللي هو الصلصال ده والقوات بتاعتهم. ولما بيدخلوا المكان بيفتشوه كله يمين شمال فوق تحت، مش بيلاقوا اي حاجه ولا اي حد ما عدا اوضه واحده، واللي لما بيدخلوها بيلاقوا ان هو ده المعمل اللي بيتمسخ فيه الشخصيات الكرتونيه وبيخلوا منظرهم يقرف. واللي بتلاقي ان في كوبايه قهوه موجوده في المكان ولكنها بتكون لسه دافيه، وده معناه ان كان حد بيشربها، يعني منطقي. وده بقى بيقول انهم كانوا لسه موجودين هنا وحد بلغهم ان الشرطه جايه كده على الدغري في مرشد وسطين، وبيكون في جهاز وهو اللي بيتعدل عليه الشخصيات الكرتونيه. وبالغلط ديل وشيب بيدخلوا جوه الجهاز، فبيبدا الجهاز ان هو يعمل لهم اسكان علشان يشوف يقدر يحولهم ليه. وقتها الجهاز فعلا بيمسك ديل علشان يحوله، وشيب بيحاول يطلعه من المكان ولكن ما بيعرفش. وفي اخر لحظه شيب بيقدر يقطع السلك بسنانه والآلة بتسيب ديل في حاله. ولو انت مفكر انها خلصت كده وتعشت، احب اقول لك لا والله، احنا لسه بنبدا وبندحرج المس. وده لان بعدها بتيجي اشعه الليزر دي، واللي بيكون لو لمسوها بتحولهم لاي حاجه انت وحظك. وبيحاولوا يعدوا منها لان هم بياخدوا حبوب شجاعه لما بيفتكروا ان الحركه دي عملوها قبل كده في حلقه ليهم زمان، وبينفذوا الحركه فعلا. المهم لما بيطلعوا من الآلة بيلاقوا ان ودن ديل دلدلت لان هي اتحولت لودن ارنب، وبيحاول يشيلها ولكنه مش بيعرف. بيتصدموا لما بيلاقوا على الحيطه اللي قدامهم اجزاء من الشخصيات الكرتونيه اللي اختفت، وفي نصهم بيكون موجود الشنب بتاع شكل صاحبهم. وبيعرفوا وقتها ان هم كده جم متاخر وان شكل صاحبهم اتحول خلاص. وبس كده، مش بيلاقوا اي حاجه في المكان وبيطلعوا بره. لما بيطلعوا بره بيلاقوا عدد كبير جدا من الصحفيين مستنيينهم بره علشان يسالوهم شافوا ايه جوه. انهم بصراحه بيكون ما عندهمش اي طاقه يتكلموا مع حد، وده بيكون من زعلهم على صاحبهم اللي ما لقوش منه غير شنب. والشرطي بيبدا يمشي الصحفيين من المكان، وبيتر والناس اللي معاه بيكونوا مستخبين فوق سطح العماره. والراجل الاحول اللي معاه بيقول له طب نهرب بره البلد. فبيتر بيقول له لا، انا عايز شيب وديل علشان احولهم لمسوخ هم كمان. فبيقول له طب هنعملها ازاي دي؟ فبيروح بيتر مطلع تليفونه ويعمل فولو لديل على الانستجرام. وفي تاني يوم بيكون ديل وشيب موجودين في اسم الشرطه، وبنلاقي ديل نزل ستوري على الانستجرام بيقول فيها ان هو هيكون في مؤتمر للمعجبين وبيديهم اللوكيشن بتاع المكان. طبعا دي بتكون اغبى حركه هو عملها. المهم ان ديل وشيب بيفضلوا يتعاتبوا ويتكلموا عن اللي حصل قبل كده. وشيب بيقول له انه ما كانش ينفع يسيبه زمان ويروح للمسلسل التاني، وبيقول له انه كان اناني وسابه لوحده وانه ما كانش عايز يقابله تاني، وده لانه كان مرتاح وهو لوحده والدنيا يعني بدات تبقى جميله، يعني ما فيهاش توتر زي دلوقتي. وشيب بيدي لديل عمله معدنيه عليها صورتهم في المسلسل، ودي بتكون من ضمن المجموعه اللي ديل بيحب يجمعها. وديل بيعرفه ان هو زمان ما كانش عايز يقبل الشغل في المسلسل التاني ده خالص، ولكنه كان مستني شيب يقول له ان وجوده كان مهم في المسلسل بتاعهم، انه مش مجرد سنجاب بائس صاحبه من المدرسه وكبر معاه وان هو غالي عنده كده. ولكن مره واحده بيقطع كلامهم ان ديل شم حاجه غريبه، وبتطلع هي دي ريحه برفان شكل صاحبهم. والحاجه الغير متوقعه ان الريحه دي بتكون طالعه من مكتب الشرطي وإيلي. فديل وشيب بياخدوا ديلهم في اسنانهم وبيطلعوا بره الاسم خالص. وشيب بيقول لديل خلي بالك بقى لان احنا دلوقتي والله اعلم يعني ان الشرطي وإيلي كانوا موجودين في عصابه بيتر من الاول، واحنا بس اللي ما خدناش بالنا. وبالذات إيلي دي بقى، دي بتقول لك اتفرجت على المسلسل بتاعنا كله وهي عايشه في مكان ما اتعرضش فيه المسلسل اصلا. فديل بيقول له ما هي قالت لنا ان جدتها كانت بتسجل الحلقات وبتبعتها لها تشوفها، يعني انت مقتنع ان في جده هتقعد تتفرج على فيلم كرتون لا مسلسل كمان وتسجله وتبعته؟ ده ايه الفراغ ده؟ الناس الكبيره في السن ما بتحبش التكنولوجيا، او بمعنى اصح بيكون عندهم شبه اكتفاء من الحاجات اللي اتعلموها زمان. بعدين دي مش عارفه بتحب انه حلقه. فديل بيقول له ايوه علشان بتحبهم كلهم. فشيب بيقول له لا علشان ما شافتش ولا حلقه، وبتقول انها معجبه بالحلقات وبالمسلسل وكده علشان تكسبنا وتقرب مننا. ودي نظره واحد فاهم بس ساكت، يعني ايه العفو عند المقدره، حاجه مالهاش علاقه بالموضوع بس تمام. قول حبيت اقولها يعني دلوقتي. وإيلي بترن على ديل بس شيب بيمنعه انه يرد عليه، وبيقول له ان هم محتاجين يتكلموا دلوقتي يا مع الامن الوطني يا مع الاف بي اي. فديل بيقول له بس كده عندي، وبيقوموا رايحين لسونيك القبيح. ولما بيشوف ديل بيفضل يتريق عليه وبيقول له ان هو شبه امنيه ودن. تقريبا سونيك ما عندوش مرايات في البيت. المهم ان ديل بيقول له انه عايز يكلم اي حد من الاف بي اي بما انك تعرفهم يعني وبتصور معاهم، وده لاننا معانا معلومات سريه وكلام كتير لازم يعرفوه، فانجز كده وخليك سريع. سونيك بيقول له لا السرعه دي بتاعت سونيك التاني، انما انا غلبان انا في العادي منه يمكن ابطأ كمان. وهم بيتكلموا بيلاقوا ان بيتر وعصابته جايين بيدوروا عليهم، فبياخدوا ديلهم في اسنانهم وبيطلعوا يجروا. والعصابه يا عم وعليكم السلام يا عم احلى بتخلص مسا ايه دلوقتي؟ احنا في اول النص الساعه 7 الصبح. طب سلم على الناس تعالى قول اي حاجه. السلام عليكم يا جدعان، احلى مسا عليك احلى مسا. بس كده ماشي. محتاج اي حاجه؟ ايه في الباب بقى. عدنا. فبياخدوا ديلهم في اسنانهم وبيطلعوا يجروا، وعصابه بيتر بتلاحظ وجودهم وبتطلع تجري وراهم. المهم بتفضل المطارده شغاله لغايه ما بالغلط بيمسكوا كابي، ده للعلم يعني كان شخصيه موجوده مع بيتر في الفيلم. فكابي بيقول له يا بيتر يا عم بيتر كبرت ايه القرف ده؟ وبيتر بيرد عليه بكلمه واحده كان بيقولها له زمان، وبيقول له يا عادل يا ابني. وبنواصل جري لغايه ما ال40 بيجي له شد عضلي في رجله، فبيكمل جري يدب مكانه وبيمسك فعلا شيب، وبيفضل ديل يجري لحد ما بيبعد عنهم خالص. وبعدها بنعرف ان إيلي والشرطي بيروحوا المكان
من خطف شيب. ولما إيلي بتحاول تثبت بيتر بالمسدس بيجي من وراها الشرطي وبيرفع عليها السلاح، وبنعرف بقى وقتها ان الشرطي كان شغال مع بيتر وقال اللي مخليهم طول السنين اللي فاتت دي ولا حد يقدر يوصل لهم ولا يوصل لمخبأهم، وانه كان بيلهي الشرطه عن الحقيقه علشان يتوههم لاكبر فتره ممكنه. شوف ظلمنا إيلي ازاي، تفكرها هي يلا. وبعدها إيلي بترن على ديل وبتقول له ان هي عرفت طريقه هتجيب بيها شيء من المقر بتاع بيتر، ولكن شرط هو انك تيجي لوحدك. وفي اخر كلامها بتقول له انها بتحب حلقه اصطاد حلمك من النجوم، وبيكون هو مش فاهم هي بتقول له كده ليه. فشيب بيقول لها طب ازاي نعيني ازاي ده هيفهم الشفره السريه دي، ده عبيط وامه عارفه. وبعدها ديل بيطلع على اصحابه موهوب وزنان علشان يساعدوه، والتليفون ديل بيرن وبيكون اللي بيرن عليه هو مدير اعماله، ولما بيرد عليه بيعرفوا ان هو وشيب بقوا حديث المدينه اخر فتره. وبنفكر كده ان احنا نعمله ايه عرض للمسلسل بتاع كتيبه النجده يعني كاستغلال لشهرتكم الفتره دي. فبيقفل في وشه وبيرمي التليفون. وقتها بيكون بيتر ماسك شيب وربطه في الاله وبيكون خلاص هيشوهه، بيقول له ايه رايك بقى نحط لك مناخير كلب في ديلك ودراعك يبقى في دماغك. فشيب بيقول له ايه القرف ده يا ابني، انا نفسي ما عنديش اي مشكله انك تحولني لاي شكل تاني، بس اعملني حاجه طبيعيه، ايه لازمه العك كده. فبيتر بيشغل الاله وبيقول له طيب هجرب معاك ربنا يسهل بس. وبيقطع كلامهم في اخر لحظه دخول ديل عليهم وهو راكب صاروخ بيحطه في الاله وبيبوظها فعلا، وبيطلع شيب من الاله وديل بيروح يطمن عليه وبيطلع كويس يعني. ومره واحده بيتر بياخد شيب وهو ماسك جمه في ايده ويقول لهم اي حد هيتحرك في المكان همسحه علشان هم كرتون وكده. فشيب بيقول له والله اللي حصل لك مش شويه، وانا كنت ردت من هوليوود وكبرت في السن وتمثيلك بقى على قدك ومستقبلك اتدمر، بس ان شاء الله خير يعني كل حاجه اتحسن. وطبعا بياخد باله انهم بيحاولوا يستعطفوه، بس بياخد الجمه ولسه هيبدا يمسح شيب الاله الغريبه دي بتعمل مجال مغناطيسي قوي وبتنفجر وبتحول كل جزء من جسم بيتر لشكل مختلف ومرعب ما عدا دماغه. وإيلي بتحاول تجري ورا الشرطي وبتحاول انها تمسكه ولكنها مش بتعرف وبيضربها وبيخنقها. وفي اخر لحظه بتحاول انها تجمده بطفايه الحريق وفعلا بتنجح في كده، ولما بيتجمد بتكسره. وبعدها بنرجع لبيتر اللي بيكون لسه بيهجم على ديل وشيب وبيجروا منه وبيدخلوا المكان الغريب ده واللي بيكون هو ده اللوكيشن بتاع الافلام المسروقه اللي بيعملوها، ولكنهم بيدغدغوا المكان وبيطلعوا على السطح. وبيجي لهم سونيك بالهليكوبتر وبيحاول يلهيه لحد ما شيب يرفع ديل علشان يوصل زرار الرافعه اللي بيكون فيها شبكه وبتمسك بيتر. وشيب وديل بيفرحوا جدا لان هم خلاص مسكوا بيتر واحتفالات بقى وبتاع، وبيكون لسه التتر هينزل علشان نخلص من الفيلم الغريب ده، ولكن بيتر بيضرب بالمسدس اللي معاه على ديل وبيوقع على الارض. وبعدها الشرطه بتقبض عليه وشيب بيحاول انه يصحي ديل ويفوقه كده وبتاع، لكن خلاص مفيش. وبيصارحه وقتها وبيقول له ان هو زمان وهو صغير كانش عنده اي اصحاب خالص، وده اللي كان بيخليه يقول لامه انه مش عايز يروح المدرسه واحسن له انه يتعلم في البيت، وانه كان ضايع زمان بجد، وان هو كان محتاجه اكتر ما هو كان محتاجه. انا مش فاهم انا قلت ايه والله بجد، ان هو كان محتاجه اكتر ما هو التاني كان اكيد وصلت لك انا قصدي ايه، ولكني مع الوقت بدات احسسك ان انت الشخص التاني علشان احس ان انا الاول، وانا كنت لازم اقول لك ان انا كنت محتاجك جدا وقت ما اتعرض عليك المسلسل الجديد، وده اكبر غلط انا عملته، وهو ان انا اتكبرت وما قلتلكش ان انا محتاجك. وبتاسف له جدا على كل اللي حصل. الميت اهو الميت اهو حبيبه ميت. ولسه هينزل التتر بقى ونخلص بقى الفيلم ده، بس بيقوم ديل وبيكون سامع كل اللي شيب قاله، وبتكون الطلقه ما عملتش في حاجه لانها بتكون خبطت في العمله اللي موجوده على صدره. وبعدها بيروحوا يدوروا على شكل وبنلاقي شكل طالع من جوه بس ودانه كبيره كده بتكون كتيبه النجده اتجمعت تاني وبيروحوا يشكروا إيلي على كل حاجه عملتها معاهم. وبعدها شيب بيقنع ديل ان هم يرجعوا يمثلوا مسلسل كتيبه النجده مره تانية، وبيوافق فعلا وبيرجعوا يكسروا الدنيا من تاني. وبكده نكونوا خلصنا ملخص فيلم النهارده. متنساش تعمل لايك شير سبسكرايب. سلام. قبل ما حد يتصاب بيجي واحد ملثم على موتوسيكل وبيعطل كل الصواريخ وبعدها بيمشي وبيخلوه يكشف وشه، وساعتها ناكلز بيقول لا الراجل عديم الشخصيه تابع دكتور إيجمان. اخرب بيتك انت اللي حررت شادو. فبيقول لهم لا طبعا انت لسه قايل ان ما عنديش شخصيه، اكيد مش هقدر اعمل القرار ده لوحدي يعني. وضيف على كده ان كمان دكتور إيجمان ملوش ذنب في الموضوع. هو بيبقى الدكتور إيجمان قاعد يتفرج على فيلم وبيطبل على بطنه حاجه في منتهى القرف، فلما بيشوفهم قدامه بيستغرب من وجودهم في الغواصه بتاعته، فبيعرفوا تايلر ان في حد بره